السؤال مطروح السيد الوزير الصحة بكل احترام والتقدير، حنا ولاد مدينة مكناس، هاد الزيارة اللي جيتي زرتي مدينة مكناس في مستشفى محمد الخامس و السبيطار ديال بانيو ديال الولادة، وما نعرفوا زرتي المستشفى ديال مولاي اسماعيل ولا الله اعلم. نهضروا على السبيطار ديال بانيو الولادة ومستشفى محمد الخامس، واش كاين شي تغيير ولا غير زيارة؟ واش كاين شي حاجة اللي غتفرح مدينة مكناس في هذاك السبيطار اللي كيعانيو به، كيعانيو منه ساكنة مكناس، وزيد عليها بانيو ديال الولادة ولا غير زيارة؟ المهم السؤال لكم مطروح، راه مدينة مكناس كتعاني من المستشفى والسبيطار ديال الولادة.